لا يا شين يا سبيك، انا وش مسوي لك؟ ليه تربطني هيك تقولني منيع؟ اسكت ودي اسمع صوتك. من هنا في معك ها؟ وفرسك وين؟ ما معي ناس. ليه وانت وهلاله وناوي خليتولي ناس؟ سليم اسالك عن فرسك. الفرس انطلقت مني من الصبح وطول النهار وانا اركض وراها لما حفن رجلي. من دلاك على منزلنا هذا؟ شلون عرفته؟ ما حد دلني، انا شفت البيت بالصدفه وعرفت انه بيتي ولفيت عليه. بيت ايش؟ انت لك بيوت؟ يا شين يا سليم، انا قرابتك ولد عمك. ادري انك ولد عمي، ادري. يعني ما يكفي انكم خذيتم مني مالي وحلالي وبيتي بعد؟ وش ودكم مني هالحين؟ ما حدا خذ من قروشك ولا درهم، نثرتن كلن وانت رايح جاي تدور على حرمه غيري تتجوزها علي. حلال ايش اللي تقول عنه يا نزال ها؟ وش الحلال اللي تقول عنه؟ انت عرفت ان عجا وحده من حلالك مع حلالنا؟ لا ما عرفت. ترى انا ما ودي منكم غير انكم تطلقوني وتخلوني امشي، ودي اروح ادور على فرسي قبل ما يضب الليل. وبعدين ودي اروح ادور على مروح واللي معه، بل شني لقيتهم وعشت تالي هالعمر معهم. ودك تظل مربط هان الحين ما تقول لي من هو اللي معك ومن خليت وراه قبل تجهان؟ خير. هلا غزوة، فوتي جاي. فوتي نعجبوش المعازيب. معازيب غانمين. تمدي ايدك على السعن تشربي لي شطرقوع لبن، ولا تصبري علي لما خلص العجينة. يكثر خيركم، بيتنا مليان لبن وزبدة. تحريتك اليوم تردي معي على الغدير، نجيب مية. ومالي فيتي. خلي الغدير إلتش حبيبتي، ترى ما طالنا منه الا وجع الراس. له له يا خالتي رخيه، يفشر اللي يمد لسانه على صلفه بشلمه. انا ما سويت غلط حتى ينمد علي لسان. وبعدين صلفه ما كانت لحالها على الغدير، انت كنتي معها، واللي حكوا على بنتي كلمتين حكوا عليه صع كلام. انا لاجل هذا ودي اياك تفهمي انه صلفه مثلها مثلك، واللي صاير عليك صاير عليها. انا ما خصني يا خاله، لو ادري هيك ما جيت عليكم. تصبحوا على خير. غزوة على هونج. خليها حتى تكف لسانها. ليش؟ هي وش قايلة؟ انتي ما تدري عن شي، انا جتني العلوم عنها. كل ما سألتها وحدة بنت رميح تفرد حبلها للحطبات. عيد سولف مع صلفة، صلفة حشت مع عيد، ضيان ذبحوا صلخ، صلفة قالت، صلفة تبسمت للغريب. خلص يما خلص. لا ما خلص، ومن هان ورايح ترد انت وعمتش مغيضة وتحط بنتي وياها، وما ودي اياش تمشي مع وحدة من الشذابات ولا تقولي لهم مرحبا. زين يما مثل ما ودك. يا سليم يا هلالة يا الربع، سد حلقك يعدمني شدوقك. يا سليم لو معاه حدا كان بين من بدري. يصير بس خلوه هالليلة ينام هان برباطه للصبح. ينام هان لويش؟ فكه خلنا نعطيه مية وخبز وخليه يغيب عن وجوهنا. الله عليك يا هلالة، ما تلدي أبعد من خشمك. انت فتشته؟ معه دراهم؟ معه في شكل البارود؟ ما معه شيء، لكن انا ودي افرسه اللي ظلت تحوم بالمرعى وما قدرت اقضبها. يا ناس يا الربع،
ذبحني يا العطش، خافوا والله. إن شاء الله ضمة. اقلع عن وجوهنا والصبح دور الفرس على راحتك. لا ما أطلقه إلا بعد ما أقضب الفرس، هذا ذنفلت باشري دور الفرس ويقضبها، ما هي فرسه، تعرفه ويعرفها. لفت الهان؟ جتنا فرس بخيالها. خيالها؟ وش بي؟ اسكت اسكت، مو اسمع حسك. اسكت اسكت، اقول لك اسكت، قول اسمع حسك. انا اسكت، اقول لك اسكت اسكت اسكت. وين ودك بي يا رجل؟ اسكت. لو ايش تجربي؟ اسكت والله، لا خليه يجربك هالبين. الربع يا اهل البيت. يلا حي الضيف، فوت. يلا انت حي. انا شفتك قبل هالمره. يجوز، فوت يا ضيف على الفراش، فوت فوت، خليني ارمي عن فرسك. بشارك كف الله شرك يا رجل، تسحب علي سلاح ببيتي؟ سليم وانا عارفك، ولا منت بتذكرني؟ ها خليني اجيب الفانوسه توكد. ردها. علامك يا رجل، انت وش بدك؟ علامك وش بلاك؟ ردها ولا اكسر لك اياها. يا رجل يا رجل، انت وش اللي بدك اياه؟ وين نزال؟ نزال؟ ايه نزال، هذا بيته وهذيك عبات. نزال؟ ايه نزال، من العصر تقهوى ومشى، وجزء انه نسى العباه. وين مشى؟ اظن يم بيت مروح، له عنده حاجه. شفتك مستغني عن حياتك يا ولد. الله اكبر عليك يا رجل، ودك تذبحني بين عرباني؟ انا من اول النهار وانا جول حوالي بيت نزال اللي انت سرقته وقعدت فيه، ما في حدا حواليك من مرة. ونزال أنا اللي أرسلته عليك حتى يتفقد من عندك بالبيت. قول للحرمة اللي وراك ترمي اللي بيدها ولا أنثر دماغك. نثر. فكينا يا هلالة، فكينا، هذا عيد بلوه مصبرة. أنا كنت وياها بطرف البيت. يلا الله يطفي زولك، حتى وانا مطلقه منك ماني خالصه من بلواه. توخرت عليك يا عبد الزهر. خلاص يا سليم لا تذبحنا. طابعها احسن لك. ويلاه يا اخوي عيد، لو توخرت شويه كان متت. تعال انت وياها على البيت. تعال جاي. ودك اقعد انا وياك تسولفي لي يا بنيتي. يكفيني يا عمو، لولا شويه ولا انا صرت سالفه العرب. يفشروا، ما تهتمي، من حكى على الناس حكوا عليه. اقول يا عمو، غزو وش حكت لك؟ انا اللي حكيت لها وقلت لها تقصر من الحبل طي احسن لها، واللي اللي كانت معك على الغدير يوم لف عيد ونزال. عيد؟ عيد يجي ويروح مثل الحلم.
الله أعلم وين هي بلادها الحين. صلفة، علميني عن نزال، وش هي حالته؟ سليم، سليم، سليم. ها من هو؟ قوم، من هو؟ قوم غاد. صباح الخير يا عمي. نايم وما تضحي ولا عبالك؟ علامك على الصبح. اجعلها تنام عليك إن شاء الله. علامك يا عمي على الصبح. حلالي ومالي، حلالي ومالي. ولا ودك أنا أسامحك بيهن بعد هالعذاب اللي تعذبته. نزال يا ولد عمي. عما يبيض عيونك، غيبي عن وجهي، امشي. لا لا، أنا ما قلت لك روح ابني بيت أخوك وقعدي بيه. بنيته يا طويل العمر، بنيته، حطيت هدومنا بيه، لكن أنا خايفة على سليم. وش بدك منه يا طويل العمر؟ فقيته يا نزال. خل الحبل ياكل مديه ورجليه مثل ما كله من جسمي. هذا محيل، وإذا انطلق ما ندري عنه وش يمكن يسوي بينا. قبل ما يسوي شيء تكون الرصاصة شوة تشبده. يا هلالة يا خية، هاتي لي لقمة خبز أفطر عليها جيعان. هلالة، أنا أجل الحرمة حتى لو إنها شرانية مثلك. الله يسامحك يا طويل العمر. هذا بيت نزال حصل، لكن الحلال اللي قال عنه رحمة ناوي ياخذه نزال بدل حلاله. ضايل الدراهم، هاتين حتى نخلص. دراهم؟ ايه الدراهم، الدراهم اللي ظليتي تسرقيهن مني بالعشرة وبالعشرين. امشي هاتيهن. الدراهم مع سليم. ايه انا خذيتهن، خذيتهن بس ضاعن مني حين ما رحلنا. كذاب كذاب، ما صدقك من هاله الرفه. قوم جيبهن يا سليم، قوم جيبهن، لخلي هالفرد ياكل من خشومك. اجيبهن بس ابعد الفرد غاد لطخني. يا عمي الله يطول عمرك، فق ايدي بلكن اللي لقيتهن مكانهن. كل هالوقت وانا احط الحطب فوقين واشيله؟ لا يا سليم. انا في العصر راح ارعى الغنم عند اشترت حدد، ولما جت صلوه جيت اقول لها مرحبا. لا لا غلطت. اي غلطت.
انت ما انت خايف من غزوه يا غضيان؟ غزوه؟ وغزوه وش خصها؟ يا غضيان حطيت عله على قلبي، اشق ثوبي من ورا سوالفك. الله يعين فضيل عليك، الله يعينه. يا خالتي وعلي زعلت انت؟ يا غضيان صار لك ايام وليالي متعلق بالبنت، متعلق بغزوه، ودك ياني يحكي لابوك لاجل يطلبها لك. وانا حكيت مع البنت وحكيت مع امها وما ظل غير الجاهه، وهسع جاي تقول غزوه وش خصها؟ يعني انت طيب لك ان انا اتجوز غزوه؟ اسم الله عليك، اسم الله عليك، عقب كل هالتعب ودك تبطل عنها؟ ما ادري يا خالتي، ودي اشاور حالي. ايه وش اساوي بيك؟ وش اساوي بيك؟ ودك تشاور حالك؟ يا خالتي يا خالتي إن شاء الله درب تودي وما تجيب. خذوا معكم مية خلها تكون روحة من دون جاية. شيء ما عمره صار ولا جرى. أنا ماني مصدق حالي يا عيد. لا صدق يا عم نزال، هذا بيتك وهذيك حلالك ودراهمك بكيسك. الله يبيض وجهك يا عيد، الله يبيض وجهك ويقدرني على رد معروفك. إيه؟ الحلال علام حلالك. الغنم سرحتها قريب من هان وخايف انها تمشي وتبعد وسليم وهلاله يقشوهن بضربهم. خلني اصلها تطمن عليها واجيلك. لا تخاف يا عم نزال، ما يقربوهن وهم عارفين ويش وراهم. الينك يا عيد الاصيل صادق وكفو. لا تحطيه على بالك، هذا عقله شويه وكل حين براي. انا ما خلصت من سوالف غضيان على الغدير حتى يركض وراي على الدرب. شيلي شيلي معك، شيلي. وين؟ جوا بالبيت؟ يا حسره قلبك يا مغيظه، صار عندك غضيان وغضيانه. يا عمه صدقيني ما انا فاهم عليك. يا حبيبه اللي خذ عقلك يتهنى بيه، شيل القربه معي نوصلها البيت اهلك، ولا ما ودك اياهم يشربوا ميه؟ شيلي. هالحين فهمت. شيلي شيلي مسكي. هان هان هان. كل هالوقت على قربة ميه؟ درب الغدير بعيده، هالساعه تجي اشوف انفسك حامي. خير وش في؟ ما ودي كثره حكي، البنت اذا طلعت الحطب ولا ميه ما توخر. هذه صلفة وهذه عمتها. الله يعطيكم العافية يا بنات. الله يعافيك. وين شوقك؟ أخوك جريد، هذا هو يقصد ويرد الحال. فكينا من الهرج اللي ماله طعم. عسى ما شر يا أخوي. الله يبعد عنا الشر يا مغيضة. بس أخوك ناوي يلبسنا سالفة من ورا شد بالناس. له يا أخوي، له يا ولد أمي وأبوي، إذا واحد كذب قدامك كذبة تراه قاصد يغث بالك ويكدر خاطرك. وين فضيل؟ فضيل؟ لويش؟ ودي أشوفه وأقعد معه، أنا زهقان الهدوم اللي علي. تشرب مية يوبا، شفتك تعبان. وش قلت يا بنت؟ تعالي جاي يا بنت. يا ساتر استر، أنا مع من واقفة؟ قدامي أبوي جريد بن رافع وجه ربعه، واليوم ورت مع عمتي مغيظة بنت رافع. والله والنعم والسبعة نعام. بها غلط شيء؟ ولا انتم بعد ودكم زيدوا على كذب الناس كذب؟ صلفة يا بنيتي، انا عرفك وارفع راسي بيك، لكن تسمع من هذا وذاك. هو حنا ما ودنا نخلص من هالسالفة اللي مالها طعم؟ ترى لو ودي اسمع وطاوع كذب النسوان انا ورخية كان كفينا حالنا وما شربنا قهوة مع وحدة منهن. حسبي الله عليهم. الله يقطع اليوم اللي سمعنا اسم عيد بيه. هاي هاي ولا بو
مع الشياء. لازم تشوف لك راعي. صار لي زمان ما وقفت مع حلالي يا عيد. انت تعرف كل هالمدة وانا تفقد بحلال الناس وانا ادور على حلالي. انت ودك تظلك راعي معهم. اوهو وراعي يا محلاها يا اخوي يا عيد. يا عم نزال انا توخرت على اهلي وانت عارف انهم نازلين لحالهم. ايه صحيح يا عيد، بس عاد ما يصير اخليك لحالك بالخلا. ما عندك جاري ونسك ولا عرب تسمع صوتك. انا الصحيح كنت عشمان عليك انك انت ترحل اهلك هان وتشاركني هالمرعى الزين ونصير جيران بعد. يا عم نزال ابوي ما يريد يجاور حدا، يحب بيته خلاوي. انا يا ولدي يا عيد بس لو اني القى لي بنت حلاله تجوزني ما ادري، ودي اظل لحالي مثل هيك. وين قرايبك؟ مروح اللي قلت لي عنه، وين هالحين؟ تراك ذكرتني بيهم. على قول المثبور سليم يقول انهم رحلوا يما ام صوانه. رحلك عليهم ولا رحلهم عليك؟ علينك يا عيد، الاصيل ابن الاصيل، وما ادري كيف اجزيك على معروفك معي، ولا ادري كيف اسدك الدين اللي برقبتي. انت راعي اوله وراعي الاوله ما يلحق. وش مسويت لك ما الحق معروفك معي؟ بسيطه يا عم نزال، انا ما سويت شيء. اوليه يا عيد، اوليه على الطيب وهل الطيب كل هذا وتقول ما سويت شيء معي؟ خلينا هالحين بسالفتنا، انا لازم اشوف اهلي وما اروح من عندك غير لما ادبر لك جيران. علامك هلكت يا سليم، ما ظل بي لا جهد ولا حيل، احس روحي ودها تطلع. تركبي على واحد من الحمير تريحي لك شويه. ان الحمير قادرات للي بظهورن. لا عاد شدي حيلك يا خيه، اول ميه نلقاها بدربنا ننزل عندها نتريح شويه. مشينا بلاد الهول مالها تالي، رحلنا ونزلنا رحلنا ونزلنا وانت تقول يلا يا هلاله يلا يا هلاله. هالحين ان شاء الله اذا لقينا انا راعي وكاد اهله قراب من هان، هالحين ننزل عليهم وما بي من عندهم رحيل. اذا لقيناهم طيبين ودبرنا لقمة الزاد ما احنا راحلين من عندهم. يلا يلا يلا، يلا. هذا عزام جاي يعزمنا. يكثر خيره، بطني يلويني من الجوع. ذبيحة. مرحبا. هلا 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 بالجار الطيب والمعزب الغانم. هلا انتم صناع؟ صناع تبيض قدور وتسن شباري وتلم عدلان نحاس. ما بعد الا تقول نسوي سواير ونركب سنون ذهب. من قال لك انه صناع؟ ها بيتكم صغير وما عندكم حلال، ترى عندي قدرين ودهن تبيض. هذا الودك اياه وتقولي لي خلينا ننزل وانت ريح من مرة. ويا ما حل الفنجان مع سيحة البول،
مجلس ما فيه نفس ثقيلة. هذا ولد عم وهذا ولد خال، وهذا رفيج ما ندور بديله. انت بنت سراي بكره ما ودك تنام؟ للحين الليل بوله يا عيد. صحيح الليل بوله، لكن انت وراك مشوار طويل عريض حتى تلقى منازل ربعك وترجع عليهان، مشان ارحلك عليهم. تدري يا عيد وش هي منوتي هذا الليله؟ انها مغيضة بعدها حرملك يا شين. يا عيد وش اللي جايب سرت مغيضة على بالك؟ يعني الا تطريلي وجع القلب. وجع القلب انت وش يدريك عنها؟ من اللي علمك بسالفتها؟ اهلاله ولا سليم؟ لا اهلاله ولا سليم، لكن تذكر وقفتنا على الغدير مع صلفة بنت جريد؟ ايه سمعتها يوم قالت لك انها مغيضة تجوزت. يوم اطلعت لوجهك شفته اختلف. اويلها من فين طلبخت يا عيد؟ صار فراق مغيضة علي مثل سلت الروح. وبنوبة وردت غديرهم الأول، وكان معي حلالك اللي سرقوا سليم وناوي، وكانت مغيضة على الغدير، ويوم شافت الغنم عرفتها. معلوم ودها تعرفها يا عيد، مضالها سنين وهي معها ودها تعرفها بنعجة. ولهذا السبب عرفت انها كانت حرمتك. الله يسهل عليها ويسامحها ويسمح عنها. نام وتريح، انت باشر بدك تسري بدري. فتحت لك كل هالجروح يا عيد وتقول لي نام؟ اسمع اقول لك، اذا ما نمت باكر اسري واخليك هان. ما ظن تساويها، وكاد باشر وانت ماشي من هان الا تمر من عند عرب جريد وتشرب من غدير. قلت لك نام، ارتاح وريحني معك. انا سمعت وش قلت لصلفة، وسمعت صلفة وش قالت لك. تصبح على خير. إذا سلمت من ولد فضيل إن شاء الله سبحانه وتعالى يسهل دربك ودربها وتصير من نصيبك. من هو ولد فضيل؟ أغضيانا مهبول اللي شال حجار وده يضربنا وإحنا سلاحنا بدينا. وهي وش تقرب له؟ جريد وفضيل عيال عم، وبهالزمان قبل ما تجوز مغيضة كان فضيل وده إياها، لكن شوف عاد القسمة والنصيب. تصبح على خير. أقول صلفة حيرة الغضيان. ما ادري يعني هسا ركبك النوم نعست خلاص؟ اقول لك يا عيد خلينا نقعد ونمدها تعليله لتال الليل. ها من وين؟ تا
طعمة من بيت من بيوت العرب. هذا بلحم وكاد من بيت شيخهم. من بيت الشيخ ولا من بيت الراعي تعشينا وفطورنا باكر يجيب والله. ما عرفتي من وين؟ وين الرباب؟ الصانع وين؟ الرباب مش خيوه والصانع مات الله يرحمه. علامك زمكان وينك تشتغل بلاش؟ شايفه؟ اعجبت هيك؟ انا يصير بي هيك؟ لا تخلنا نغص بلقمة الزيت، ما عندنا غيرها الا اذا ودك. انت علامك انت وش بلاك؟ ما حدا وصلنا للحاله غيرك انت. انا وصلتك؟ قلت لك ودي اتعشى. من اللي كان يكوش من دراهم نزال ويجي يضب عندي؟ من اللي عيط تجوز ناوي؟ كان وقف معاي بوجه نزال وعيد وظل بيتنا عندنا وحلالنا بعد. حلالنا؟ كل هالتعب يطلع الحق علي انا؟ شوي شوي خلي لي لقمه وداكل. من قلبك تعال تعشى. هالساعة انا مقهور وده في شغلي. لكني بيش تجرو حينا وهمن غير